سلام البنات، جيسبر راكم ملاح. اليوم غادي نديكم معايا في دوره خفيفه. شوفوا هادوك الشابين سد دو باب تاع الجاردان مليحه. شوفوا هادي تاني قاعده تاع الجاردان، هادي شابه. Des bouteilles en verre. شوفوا هادو لي غاليت، شوفوا لا كولور تاعهم كي شابه. Ça c'est en vert, راهي بان بلو. شوف فيه بلو. شوف بنات هذيك الشابه. Des coupelles en céramique, voilà, en céramique et en bois. Le plateau, voilà. Avec un des sets de table en bois, 1 euro, 1,49 €. اللي حدا هاد المغازان هنايا دي كوسان دو راكم تشوفوا فيهم شابين. هنايا سي دي كاشبو، سي جولي، دي كاشبو. هنايا سي دي كوفان. شوفوا هاد القعده تاع ارتيزانال تاع الجاردان. شوفوا باش خادمينها. شوف الكور ويتبعوا الصوالح تاعنا. شوف تحسب تاع القبايل، كنت تشوفوا تحسب تاع الشاويه. مش عارفه شحال يفي كومبيان. شوفوا هادو تاني لي كوسان جابوهم جدد. فوالا شوفوا البيتي بومبون، بلي بومبون. شوف كاين كاع لي كولور. شوف شابين هذاك لي بومبون يديروا 7-8 € بريسك. فوالا كاين تاني ها هو دي كوسان، دي غران كوسان دو سول. كم تشوفوا فيهم لي كوسان دو سول. فوالا كاع لي كولور. شوفوا لا كولور هادي كوسان. شوفوا وكاين لي كوسان كبار لارش. هما تشوفوا فيهم دو سول بصح لارش. على بالك شحال يدير. يا با دو بري ايسي. يديروا 49. هي لو بري يديروا 49 €. بور لارونجمون كاين نوريكم واحد هيا بور نوريكم واحد دي غري مورال. ها هما لا. شوفوا هنايا ما تشوفوهمش، اللي نباعو جو سي با نباعو 14 €. فوالا ها هما لا. هادو لا كنت تشوفوا فيهم سا سي دي غري. ها هما لا تشوفوهم في لا فوتو. شوفوا تقدروا ديروهم وتلصقوا فيهم فوالا لي زيتاجير وديروا فيهم هادو في الكوزينه اللي بغا يربح شويه ديسباس ملاح. هيا كما تقدروا ديروا فيهم لي بلانت اوسي. فوالا كاين كوطون، كاين في البلو بوا. سي اون ايطاجير دير 14 €. فوالا هذه تلصقيها في ليطاجير. هاي ليطاجير فيها الدو، تقدري ديريها كبيره، تقدري ديريها هذه كاع ايطاجير، وهاهي ديري فيها كاع لي زاستيس تاعها. فوالا تقلعي هذه وتركبيها. وهنايا تاني مليحه والله مليحه. شوف فوالا تربحي شويه بلاص وتقدري ديري ديكوراسيون. فوالا شوفوا الديكوراسيون شابه في ليطاجير. تنجموا ديروا غير وحده ايطاجير. مثلا ليطاجير دير 14 €، مي بون لي زوتر ديروا 15 €، 7 € هذه تاع لو بوا. فوالا
7 و 5 اورو ماكسيموم. وهنايا كاين دي اون ميتال، كاين دي بلاطو باردون، شوف معنا كيما تاع بكري دي بلاطو، فوالا ديرو 20 اورو. وكاين هادو بلاك تشفاو عليهم بكري كانوا عندنا، حنا دروك راه عندنا في الدار هكا تاع بكري تاع الحديد بالميطال. شوفوا دايرين حتى عاودوا خرجوهم تاني، شوف يديروا 6 اورو 49. لا بيان هادي. هنايا كاين تاني دي بلاطو في اون بوا 8 اورو 9 اورو. وهنايا كاين دي كيس اون ميتال شابين، هما فيها 3 دير 19 اورو. بوغ لارونجمون، بوغ ارونجمون، بوغ قد ديري بزاف صراحه. ما فيها كاع لي طاي، فيها 3 فوالا اللي بغى يبدل شويه. وهنا كاين اون بوا، كاين لو بول. شوفوا هذيك الشابه، شوفوا الشابه مش عارفه يتبان لكم، شوفوا فيها، شوف دير صح شويه غالي، دير 19 اورو. كاين هاد سي دي بول ديرو 11 اورو. وكاين هكا، كاين هكا دي كاس تاني. شوفوا هذا الموديل، هذا الموديل ثاني مليح. هي نفس الفيلا 9 اورو الوحده، سي اون بوا. شابه شباب. الكبير يدير 17 اورو والصغير كاع يدير 10 اورو. بصح في اللي يدي اون سيري، شوفوا لا سيري شابه منه مليح. واحد يدير شويه دراهم ابار يشري حاجه شابه، حاجه مليحه فوالا. شوفوا لا كولور كي شابه، الاورانجي بالفير سي تري جولي. سي 9 اورو 8 اورو. هذا تاني شباب، شوفوا هذاك الشابه، هذاك 15 اورو شويه غاليين بصح شابين. غادي نقعدوا في لي بلاطو. شوفوا هاد البلاطو اون بوا، اون بوا avec un dessin مديح. il fait 12 euros. et les coussins تاني هذا c'est un autre pour les coussins. artisanal. شوف يبغى يديروه في الصالون تاعه، لو صالون اوروبيان، يدير هكا شويه دي توش. يدير 15 اورو هذا 49 15 اورو. سي اورينتال، يقد يدير ميلونج اورينتال افيك ان صالون اوروبيان. Des coupes de fruits. Des coupes de fruits. يديرو 14 اورو، الكبار هكا يديرو 26 اورو. ديريها سوغ لا طابل سال ا مونجي. شوفو كي شابه. هنايا غادي نشوفو لي سيرفيس ابيريتيف. فوالا كاين كيما هكا 9 اورو 9 اورو 90 كما راكم تشوفو فيه 4. الاخر تاعه بوا بلاطو تاعه. وهنايا كما
راكم تشوفوها فوالا. هذا يدير 13 اورو سي فولي 13 اورو. هنايا سي دو فروماج، سيرفيس دو فروماج هاولا اللي حاب فوالا يدير 9 اورو ولا 19. كاين هكا هما السيرفيس يدير فيه 3 تاع الاخر يدير 7 اورو 99. كاين هكا شوفوا هذا يدير 6 اورو 99. وكاين هكا لي فيرين pour la présentation des verrines à 5 euros. فيها ثلاثة هنا غادي نقعدو في لي فيرين. هذا تاني هذا موديل واحد اخر ما كنشوفوش الشباب. شوفوا الشباب هذا الموديل يدير 9 يدير 8 اورو. وكاين كيما هكا تاني. شوف هذا تاني فيه 4 فيه 5 بالبلاطو. راكم تشوفوا سي ان سيرفيس ابيريتيف. وكاين كيما هكا لي بغا دي فيرين فوالا موديلات واحد اخرين. هذا يدير البنات 12 اورو 13 اورو. وكاين هكا تاني بغا يبدل. انا غير نعطيكم دي زيدي البنات شوفوا. فوالا هذا يدير 9 اورو. وكاين هكا ان بلاطو كبير، ان بلاطو سي ان بلاطو 7 اورو. فوالا وديروا فيه واش حبيتو. وهنا تاني كاين ان بلاطو فوالا تاني بور بريزونطاسيون. فوالا سي اون بوا اي اون فير. تاني ديروا فيه لا بريزونطاسيون فروماج ولا كش حاجه اللي عندكم اللي حبيتوها ديروها فيها بريزونطاسيون كلها. كاين كيما هكا تاني. نعطيكم يدي ها هنا فوالا هاهي تحطوا فيها واش حبيتو. c'est une palette de présentation. C'est un plateau quand même. هنايا كاين لي بيتيت بلانش فوالا à 2 euros en bois ولا هادوك سيراميك نو جو سي با كيسموه هادوك كيسموه قال هادوك هناك راكم تشوفوا فيهم سي اون فوالا. راكم تشوفوا بالبلاطو تاعه هيتو سيرفيس ابيريتيف فيه 5. تقدري ديري فيه لي بروشيت فوالا. هذا يدير غادي نقول لكم شحال يدير. هذا يدير 10 اورو. وكاين كيما هكا هذا يدير 12 اورو فوالا. وكاين كيما هكا فوالا. هذا يدير 7 اورو. كاين ان بلاطو افيك 6 فيرين و 6 كوبين و 6 كويار. وكاين هكا كبار لي فيرين كبار ها فوالا يديرو 2 اورو. وكاين دي بوتي الفنجان تاع لاتاي سي دي فيرين هكا. كاين هاد الموديل وكاين هاد الموديل هكا. هاو ديجا راكم تشوفوا فيه هنايا. هادو يديروا غير ميم با 1 اورو 0.49 فوالا. وكاين كيما هكا ثاني يعني 10 اورو
فوالا فيه 3 ولا كاين بزاف لي موديل البنات. وكاين كاين كيما هكا 3 euros des ardoises. Voilà, des ardoises, des assiettes pour mettre يعني ها voilà. كاين هاد كاين كاع اشكال وانواع. كاين اسيت voilà. Dire 2,49 €. Ça c'est seulement pour la présentation. كاين الكبار كاع يديروا 3,99 €. ها هما فوالا كاين كاع لي طاي. كاين هكا شوفوا هذا كي شباب. شوفوا هادو تاني 5 شابين. باردون شوفوا هادو شابين. كاين حتى لي بلاد تاعهم ها هما لي بلاد تاني في الموديل تاع لي كولور. كاين دي كوسان هكا كاين كيما هكا. شوف هما لي بونبون تاني هما كاع لي كولور اون فير يديرو غير 12 €. يديرو 13 €. فوالا كاع لي كولور. هذاك الموديل اللي وريته لكم اون فير. كاين هكا 9 € تاني. هما دي بوتي راه الاخر تاعهم هما ديروه كيما هكا ديكور. دايرين غير ديكو ديكور كاينين ديكو دايرين له الغيدو تاعه. تشوفوا لو طابلو اكوتي اون جون. فوالا ان انصومبل اي لو تابي اوسي. هادو كاع يبيعوهم هنايا ميم لا شيز وتدي كلشي. الغيدو تاعه يدير 19 € لو غيدو. وكاين كيما هكا لي كوسان هادو يديروا 9 €. هما لا تاني بالغيدو تاعهم. هما لي غيدو تاعهم ديروهم الكنابيات. هما ديروهم ديكو يعطوكم بون فوالا. ميم لا طابل هنايا تنباع. هاد الغيدو يدير 18 € ثاني. هاهي لا ديروا له ثاني زعما تقدروا تشرو كلشي منا. يديروها اكسبري باش تشري كلشي. فوالا هاولا يدير 16,99 € كيجي شباب. لي زاستراس فوالا. هنايا البنات لي لوميير اي تو لي لامب. هنايا لي لامب لي لوستر لي هنايا كبيره تاني بزاف. حتى ندير لكم تاني ان فيديو سبيسيال غير هاد لي انتريسي في البنات. هاهي بور ديكوراسيون اي تو. فوالا خلو حتى ندير لكم ان فيديو سبيسيال تاع pour les lampes, pour les lustres, pour voilà كاين لا نوفوتي. فوالا اون فوا اون فير. شوفوا هادو كاع صوالح تاع المارياج. هما لي طابل فوالا. شوفوا فوالا عندكم كاع با مال دو تروك. شوفوا هذا تاني. شوفوا تروبيكال. pour prendre une idée de choses.
هادو غير سبيسيال، هادو غير تاع لي فيت، ها هما تاع شوفوا هذا، شوفوا باغ اكزومبل، شوفوا هذا، شوفوا فيها ميم بوكي فوالا بريباري 2,79 €. شوفوا لا بروشين فوا غادي ندير لكم ان بلوك سبيسيال غير تاع مارياج. شوفوا بريزونطاسيون بور مارياج. شوفوا كاين دي طابل، كاين با مال دو شوز غادي نديرها لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. شوفوا غادي نوريكم غير شويه. شوفوا هادو كاع سي ديكو. Vous preniez des idées, voilà. Ça c'est pour le mariage. وهذا كيما المايده تاع البكري تاعنا بصح عليه شير. شوف من تشوفوا هاهي كيما الطوابل تاعنا، هاو دايرينها بالبون تاعها والاخر تاعها. شوفوا هاهي هنا نزيد بوا، مش عارفه شحال دير. ها كي الطيفور تاع بكري بصح شوفوا واش زايدين له من تحت. انا بديت هنا شفتوا هذيك اللي وريتها لكم. شوفوا بوغ لي فروي، هاي اللي وريتها لكم. شوفوا كي تجي شابه. Voilà aussi les plateaux.